في زمن عصيب كان البعد عن الله منتشرا بين الناس، بعث الله نبيا من عباده، نوح عليه السلام، مبشرا ونذيرا لقومه. دعاهم نوح ليلا ونهارا لعبادة الله وحده وترك ما كانوا عليه من الشرك، لكنهم عاندوه ورفضوا دعوته. استمر سيدنا نوح في دعوته قرونا طويلة دون أن يؤمن معه إلا قلة قليلة، وأمره الله ببناء سفينة عظيمة ليحافظ على المؤمنين ومخلوقات الأرض من الطوفان الذي سيغمر الأرض جزاء لعدم إيمان قومه. بدأ نوح ببناء السفينة في الصحراء، وكان قومه يستهزئون به قائلين: كيف لسفينة أن تبحر على أرض جافة؟ ولكن نوح واصل عمله بإيمان وتشجيع من ربه. وفي يوم من الأيام جاء الأمر الإلهي وهطلت الأمطار بغزارة، وبدأت الأرض تفيض بالمياه، فعلم قوم نوح أن ما كان نوح يحذرهم منه قد تحقق. أمر نوح من آمن معه بالصعود إلى السفينة، ودعا ابنه الذي اختار أن يبقى مع الكافرين قائلا: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين، لكن الابن رفض قائلا: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. فأجابه نوح: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وفصل الموج بينهما وكان من المغرقين. أبحرت السفينة في بحر الماء الذي غمر الأرض، ونجى الله نوحا ومن معه من المؤمنين. وبعد الطوفان استقر الأمان وأحبط الكافرين. وختاما، نجد في قصة نوح عبرة لنا نتعلم منها الصبر في دعوة الله، وأن عاقبة التوحيد والإيمان بالله هي النجاة والنصر في الدنيا والآخرة.